عيد مبارك، عيد، عيد مبارك، عيد، عيد مبارك، عيد، عيد مبارك. كل عام وانتم بخير، وراح نترك بصمة حلوة كالعادة. تابعوا الفيديو. كل عام وانتم بخير. مرحبا، تحبوني ولا لا؟ بنحبك. اصلا بتعرفوني ولا تحبوني؟ تعال، خلص بتحبوني والله لا يعطيكم جوائز. هلا بتسحبوا جوائز من اللي بيحبها قلبكم، تمام؟ انت صمت رمضان؟ ايه. كم شهر رمضان بتعرف؟ 30 يوم. يلا مد ايدك، مد ايدك، اسحاب. حلو؟ ايه. مد ايدك انت. ايوه شطور. كل عام وانتم بخير. يلا هلا رح اعطيك انت، رح اعطيك هديه من غير هاي الكرتونه، شو رايك؟ طيب لحظة شوي. يا سلام، شوف لي، شوف لي هي، شوف لي هي. عرفت ليش ما خليتك تسحب؟ هي شو؟ عرفت ليش ما خليتك تسحب من الكرتوني؟ لا هي له خلص. لا، لا، لا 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 ما بصير. لحظة، انت قلت لك سحبت وسحبت. تفضل يا حلو، خدها كلها، مبارك ان شاء الله. عملوا باي للكاميرا. يا سلام يا سلام. مرحبا مرحبا، كل عام وانتم بخير. شو هاد اللي على ايديك؟ اعمل هيك شوف شو هاد. حنة. حنة؟ كل عيد بتتحني انت؟ لا. انت. يلا يا حبيبي، هي عيدية مقدمة من راديو ثورة، مبارك. اعملي باي للكاميرا، بتعرفي؟ يلا باي. كل عام وانتم بخير. وانتم بخير. شو اسمك؟ ريما. ريما، انت اي صف؟ ثاني. ثاني؟ طيب انا عندي هيك هدية بسيطة لك. 1 زائد 1. 2. 2 زائد 2. 3. 4. 4 زائد 4. 8. بس الله يعطيك الف عافية. هلا رح اعطيك انت هدية تسحبيها بايدك. يا رب. قولي يا رب. مد ايدك واسحبي الهدية. ايوه يا شطورة، مباركة يا حلوة. الله يبارك. شكرا لك. ايش هاللباس الحلو هاد؟ كل عام وانتم بخير يا ابطال. بخير. وانت كيفكم؟ الحمد لله. كنتوا عم تصوموا ولا لا؟ لا. شو اسمك يا حلو؟ اسمي تيم. لك صوتك عم يقطش، علي صوتك. تعال تعال هالصوت. شو اسمك؟ تيم. تيم؟ تيم بدي ربحك معي هدية، تاخذها؟ طيب اعطونا الكرتونة لو سمحتوا. هلا انت بتسحب الهدية اللي بدك اياها، مو؟ تعال يا رب. ها مد ايدك واسحب. ايه بحيم. ايه ساعدوا. ايوه شطور. كل عام وانتم بخير مرة ثانية. حلوة؟ وانت بخير. يلا باي. باي. روح زحلط، والله ما حد مكيف غيركم. تعال طف طف لعندي لقلك. يلا زحلط لشوف. الو، شو اسمك؟ احمد. احمد؟ الله حيو احمد. احمد انت اي صف؟ اول. اول. صمت رمضان؟ ايه. طيب انا بدي اسالك سؤال، الشهر يلي بنصوم فيه شو اسمه؟ رمضان. رمضان. رمضان ولا متاكد ولا متغير ولا شو؟ متاكد. متاكد حبيب قلبي. هلا بدي اعطيك تسحب هديه على كيف كيفك. شكرا. يلا غمض واسحب. يلا قول يا رب. حلو. يلا مبارك يا قلبي. حلوة؟ مبارك. عجبتك؟ بس هي بالنيتية، شو رايك بتاخذ غيرها ولا خلص انت بتحبها بتاخذها؟ على كيفك؟ بدي اخذها لاختي. خلص خذها لاختك. كل عام وانتم بخير مرة ثانية. كل عام وانتم بخير. مرحبا يا حلوة. اهلين. كل عام وانتم بخير. الله يسلمك. شو عم تعملي هون؟ عم بلعب. عم تلعبي؟ وانا كمان بدي العب. شو اسمك؟ زهرة. زهرة؟ والله اسم على مسمى. صمت رمضان؟ طيب انا بسألك. فطرت بس يومين. بس يومين افطرتي؟ إيه خلص عادي هن يومين. 3 زائد 3. 3 زائد 3. إيه. 6. 6 زائد 6. 12. 12. هلا بدي اياك تسحبي هدية على كيف كيفك. يلا اسحبي وحدة من هون. حلوة؟ يا سلام عدة مكياجات. مبارك ان شاء الله يا قلبي. مرحبا يا حلوة. كيفك؟ الحمد لله. شو الاخبار؟ كل عام وانتم بخير. انت بخير. شو اسمه هالعيد؟ عيد الفطر. عيد الفطر؟ اعطينا الكرتوني. صحيح. مدي ايدك واسحبي هدية. حلوة، مبارك يا قلبي. الله يبارك فيك. كل عام وانتم بخير، وعيد الجاي ان شاء الله بنشوفكم باحسن حال. سلام. شكرا راديو الثورة. شكرا راديو الثورة. حبيبي حبيبي. خير الله دوما يحتوينا، فبعد تبتل ودعاء ليل أتانا عيد رب العالمين، أتانا عيد رب العالمين.